جيبي الخبيز. عملوا شحمار حطوه هنا. المتابعين الاعزاء، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله، نتوما وليداتكم وعائلاتكم وحبابكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم المتابعين، اليوم 28 في رمضان ان شاء الله، والناس اللي غادي يكونوا معيدين غدا ان شاء الله الحد، اليوم السبت، عواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم هذا العيد ان شاء الله بالصحة وبالسلامه وبالهنا وبطول العمر باش ما كنتمناو يا ربي كاملين المتابعين العزاز، كاملين المتتبعين ديالنا. الله يفرحكم يا ربي في هاد العواشر، واللي باغي شي حاجة يا ربي كتعطيها ليه. المهم اليوم راني عاجنه مسمن، غادا ندير الملوي ان شاء الله باش نفطروا نهار العيد ان شاء الله باذن الله. والفطور اليوم دايرة جيت هاد الشطون هذا، درت عليه شوية المليحه وشوية الكمون وشوية ديال التحميره، ودرته هنا في لاطه غادا ندخلوه الفران. وعندي هنا هاد البيتزات صغيورين حتى هما درت لهم الطون والفرماج وزبيتنات من الفوق وغندخلهم الفران. وعندي هنا صايبت واحد مصطفى قال لي ديري هنا شي مرويات بالشحمه، درت هنا شوية البصله وشوية الفلفله وشوية الشحمه غادي ندير بهم المروي. وان شاء الله هذه هي العجينة ديالي، ها هي راني عاجناها، ها هي راها مطلوقه. دابا غادي نبدا نمشي ندوب شوية الزبدة باش غادي نبدا نلوي في الملوي. وهادشي اللي كاين المتابعين. بعد ما صبنت كان عندي بزاف ديال التصبين، ما صبنتو تا سخفت المتابعين بصراحة، والله الا شحفني مع الصيام والتصبين والماكينه خصك تبقاي مقابلاها الصراحة تهز، والله الا كتعيي. المهم هادشي اللي كاين. دابا غادا ان شاء الله غادا نمشي ندوب شوية الزبدة وغادا نجي نبدا نلوي الملوي ديالي باش ان شاء الله نطيبو. اللي غادا ندير العيد غندير ليه نص طيبة، وهذا الاخر راني غادا اللي غندير فيه الشحمه غادا نطيبو باش نشطبو به ان شاء الله. هادشي غادا نخليه هنا بلاتي، غادا ندخلو الفران. دابا غادا نجيب المقيله ولا كاسرونه فاش غادا ندوب الزبدة. المهم المتابعين ندوب الزبدة ان شاء الله ونوجد ونتلاقاو. المهم المتابعين رجعت معكم هنا درت الفينو بحال كيما ديما، الفينو والخميره ديال الحلوة. هنايا الزيت، وهنايا هادي سخونة، هنايا دوبت الزبدة ها هي. دابا ان شاء الله غادا نبدا نصايب نشوف العجينة. نديرها صغيرين باش نعمل نتساليها. المتابعين صبنت، لا مازال ما نشرت. شي راه الصابون بديتو واقيلا شي وحده ما ساليتو صافي الربع. هادشي دخلت الكوزينة، انا دخلت القصر ودك واش ليك الروينه ديال نهار الصابون كي نزيد لي وحده معاكم وغادي نحبس التصوير حتى نسالي باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف المتابعين. المهم المتابعين غادي نحبس التصوير حتى نتلاقاو ان شاء الله كاملين لوينهم هادو نتلاقاو نعمرهم ونتلاقاو ان شاء الله في الطياب. المهم المتابعين هانتوما ملويت الملويات ديالي كاملين، انا درت 11 من هاد الملوي هذا ودرت 6 من هاد المسمنات معمرين في الشحمه. غادي نبدا نطيب، راني جبت بلانشا ان شاء الله غادي نبدا نطيبها. بسم الله. هما البيتزا ديالي هما كيجاو. حتى الحوت الصراحة جا محمر وجا زوين في الفران. هما اللاطه هاد الشطوط في اللاطه في الفران. باش كيتقلب كل مرة كيتقلب كيجي داير، كيجي شحال سخون، كيجي منفوخ وكيجي زوين. دابا غادي نديرها ستيريزر غير نتوما نشوف تيبان لكم. شي عصير اجيو ديروا شحال هي الحال. اجي صافي ما ترقص. ها اليوم راه الله يطغي غادي يطلق. ندير هنا طيب يلا. ها الليمون الفريز، دير غير الليمون الفريز. ها الليمون، زوج ليمونات غسلهم نقيهم من غير الفريز. جا ملوي، جا زوين. مثلا غادي راهم ساهلين. يحنوا ليه. بغيت المتابعين نسالي كلشي عند العشية، راني جمعت الدار وصبنت، عرفت جمعت الدار وصبنت ودرت هاد الملوي ودرت بزاف وسيقت قدام الدار ديك la terrasse كامل وسيقتها، سيقت الدروج. المهم سخفت بالمعقول ومشى عليا الحال. بغيت نسالي كلشي باش نبدا ندير الحنة للمتابعين. مشيت البارح للحمام، اليوم جمعت عليا داكشي اللي خصني نجمع. ايوا دابا غادي ندير شوية الحنة اليوم باش ان شاء الله غدا ندير شوية شي مسكوته، ندير واحد البسبوسه وندير كيكة. ها العيد الاثنين. المهم المتابعين هادشي اللي كاين، خليكم معايا تنسالي فيه ان شاء الله. حطها بزاف. جبت سميتها الشباكيه والتمر. الشباكيه والتمر. التمر الحليب، ها البيضات البلديين. خصك تجيبي شوية الملحة والكمونه. OK. كان كيود المغرب. او وشع ما سمعتوش كويده. المتابعين العزاز والغاليين كي دايرين مع الصحة وهجر وبالي. ها وانا بديت بسم الله ما نعقلش عليك. بسم الله. اولا كيغلب عليك ابتسام، اولا تيغلب عليك صافي. ها تعالى يلا تعالى. ها جا عثمان. المتابعين العزاز والغاليين، ها انتم اخوتي العزاز. جيب الكبير. عملوا شحمار اللي حطوه هنا. شوف يا ربي الحبيب. وتعالي يا هاجر عرقت. المتابعين العزاز والغاليين، هاجر مازال في الكوزينة، اغلبها اليوم والنهار، وقيلا يقدر يكون اخر نهار المتابعين. ما سخيناش بسيدنا رمضان، والله الا ما سخيناش به. ها مالكي شويتي التليفون؟ واه تعالي دابا انت غا في الملوي. اجي اجي تفطري. صايبتي اجي تفطري. اجي ها حنا تنهضروا مع الناس. وتعالي بعدا وريهم. الحوت الاخر نسيتو. غنمشي ندي ليه نشوف. باغ المتابعين، واقيلا سرها هو القلي. ها هي شتيها. يلا هاجي ها التليفون. هاجي حدايا، هاجي حدايا. ميتي. سختي. شوفوا المتعالي بغات توريكم تنوضنا حتى لداخل. ملويت الشحم. ها هو صافي. هذا هو. يلا قولي لهم شي كلمة. قولي لهم مبروك عواشرهم، عيد مبارك سعيد. عيدكم مبارك سعيد. وما واقيلا راه غيعيدوا، راه واقيلا كي غيتفرج في الفيديو هو فاطر. لا ان شاء الله غنحطو غدا هاد الفيديو. فاطرين غيكونوا فاطرين، هما غيكون عندهم العيد ان شاء الله. غيكون عندهم عيد. عيدكم مبارك سعيد المتابعين. سعداتكم قولتونا هاد المرة، قولتونا. لا حنا ديما تنفطروا، ديما تنصوموا 29. والله يدخل عليكم هاد العيد بالصحة وبالسلامه وبطول العمر يا ربي، باش ما كنتمناو. وهذا الشيء اللي كاين. والسلام عليكم المتابعين. المتابعين العزاز، تهلاو ليا في راسكم، تنحبوكم في الله. تهلاو ليا في راسكم، الى اللقاء.